عملت إشي من زمان بدي أعمله. أخيراً إجت أمي زارتني من السويد. آخر مرة إجت أمي زارتني على لندن يمكن أكتر من سنة ونص، فحبيت أستقبلها بأحلى طريقة. الطقس بجنن، يعني أجواء بيكنيك. تعالوا أفرجيكم كيف منساوي بيكنيك فخمة بس بأقل تكاليف ممكن. طبعا أول خطوة لازم تفوتوا على تيمو وتطلبوا كل شي من عندن، حرفيا كل شي، الحصيرة، الصواني، وبس عليكم تعبوهن بالأشياء اللي بحبوا قلبكم، سندويشات كتكوتة وفواكه وأكيد سلطة. ما في بيكنيك بدون سلطة. بس عن جد بنيجي لأحلى شي لقيته من عند تيمو، هدول الكراسي. يا سلام قديش حبيتن، compact وما وزنن إشي بس كتير مريحين. وما تنسوا تنزلوا معاكم الصحون الورق، وأكيد هي قطعة البطيخ قديش سهلت علينا التقطيع. مش معقول قديش منلاقي أشياء جديدة وغريبة من عند تيمو. يا سلام قديش انبسطنا بهالقعدة، وقديش مهم إنك أنت كمان تفرغي وقت لإلك وتقضيه مع الناس اللي بتحبيها. فسيفي هذا الفيديو وانزلي اعملي بيكنيك، وما تنسي كمان تنزلي معاكي تلاوين وألعاب وحرام صغير إذا بردتي. ومش لازم تتكلفي كتير، حرفيا كل شي بالفيديو جبته من عند تيمو. قديش كانت كتكوتة هالقعدة، الله يخلينا إياكي يا ماما.